تعالوا بقى للفيديو الزتونه الراس. وبعدين في الاخر الحته ديت الاسبديكون، ده الاسبديكون. الاسباديكون ده اللي هو القلب اللي في النص. ابونا بيبوسه، ده راس المسيح، ده راس المسيح ده ويحطه هنا تاني. بيبوسه ويرجع راسه تاني. يعني انت شلت راسه من مكانها يعني انت، ولا ايه؟ انت عملت ايه انت؟ والاسبديكون ده ياكله بس ابونا الخديم. اللي هو راس المسيح الكائن بس هو اللي بياكلها. يعني ايه ابونا الخديم؟ ابونا اللي قدم الحمل. اللي قدم الحمل، اللي قدم الخروف ده بس هو اللي ياكل راس المسيح. ده الاسبديكون، ابونا بيبوسه، ده راس المسيح. ده راس المسيح يا جماعه. بصوا اسمعوا. ابونا بيبوسه، ده راس المسيح. بالله عليكم ده ايمان؟ ده اسالكم بالله ده ايمان تقابلوا بيه ربنا؟ يقول لك بياكل راس المسيح الكاهن. في ابونا تاني بيشترك معاه اسمه ابونا الشريك. طب اللي بياكل بقى يا فندم أو ابوك الشريك ده بياكل ايه يا فندم؟ بياكل الرجل ولا الايد ولا بياكل ايه؟ يعني ما دام متقسمه راس فيبقى في ايد بقى، وايد اليمين والايد الشمال وبتاع، صح ولا انا غلطان يا فندم؟ ده راس المسيح، ده راس المسيح، ده راس المسيح. انتوا قاعدين بتعملوا افلام على المسيحيين، قسما بالله انتوا اضلتوهم وخليتوهم يروحوا يعبدوا عيش في الكنيسه، وفي الاخر يجي يقول لك هو انتوا ليه بتتهمونا ان احنا كفار؟ انا اقول لك ايماني، احنا ما بنعبدش عيش. انا اقول لك ايماني. ايمان ايه؟ ايمان ايه؟ انا نفسي افهم.